السلام عليكم، مرحبا بكم في انفورماتيك فوكس دي زد pour le 8e cours تاعنا. هذه المرة غادي نهضروا على لا ميزون فورم كونديسيونيل. دونك لا ميزون فورم كونديسيونيل في الاكسل شال البوت تاعها حاجة استيتيك، هي باش تزوق لو طابلو تاعك دو تيل سورت ني يشوف ني يقراه يفيزي ديريكتومون الحاجة اللي باغي توريها له. دونك نحلو ان اكزومبل عندنا هنايا. هذا ليكزومبل تاع لو كور بريسيدون. دونك انا نشوفو فيه كيما هكا باش ايماجيني طابلو كبير تاني. انا باغيين كشغل باغ اكزومبل الحالة تاعنا تاع هادو ني اجورني، ماذا بينا اجورني تخرج بالاحمر وحدها باش يبان، باش اوتوماتيكمون دوبلي يبان ديريكت، ما تقعدش تقرا باش تعرفوا راني اجورني او با. تاني ماذا بينا نيكون عنده بروبليم في الرياضيات تخرج لنا اون كرو وحده باغ اكزومبل، باش هكا ما تقعدش توجور تقرا لي نيميرو باش تعرف. دونك غادي نديرو 3 زيكزامبل، وحده في المعدل جينيرال، وحده في الرياضيات، وحده في لوبسيرفاسيون. دونك نبداو بالمعدل. دونك كيفاش تخدم لا ميزون فورم كونديسيونيل؟ تسيليكسيوني البلاصه اللي راك باغي دير عليها لا ميزون فورم. هاما اللي مداير لكم اونغلي ميزون فورم. دروك كاين الميزون فورم تخدمو بهادو ثلاثه، داكور؟ هادو لي ميزون فورم تاع الزواق. دونك كاين باغ دو دوني. شوفوا غادي نوري لكم كيفاش تخرج. شوفوا هنايا لو كا راني درت هادي باغ دو دوني. راك اوتوماتيكمون من واحد يشوف الطابلو غادي يعرف شكون الداخل كاع، يهبط هنا ديريكت، ماشي حتى يقرا كاع الطابلو باش يشوف لي موين ويعرف شكون الداكتر، ويبغي يشوف لي موين راهم يبانو بلي هادو ما جابوش مليح، كتوري معمرها نص لابار. نديرو بريسيدون، نعاودو نديرو كاين نيونس. هنا تستعمل بالاختلاف لي كولور. راك تشوفوا بلي اللي راهم صغار كاع راهم بالاحمر، اللي عندهم لا موين صغيره، من بعد تولي صفراء، بعد اورانج، بعد فيغ كلير، بعد فيغ فونسي. نعاودو نديرو بريسيدون، نزيدو ميزون فورم. وكاين دونك في لو كا هذا تاع الاول غادي نديرو اون ميزون فورم باغ دو دوني. غادي نديرو هادي سيب. هنا ديجا راه يبان ندا لا موين مليح وني مداهاش مليح. دروك خاصنا هنا لا دوزيام في الرياضيات غادي ندير ميزون فورم جو ديكون. دونك هادي جو ديكون غادي هنا تخير نتا النوع تاع الاشكال اللي باغي ديرهم. دونك انا اللي باغي ندير باغ اكزومبل ندير هادي اللي فيها كروا، باش نستعمل الكروا وين راه جايب تحت 10. بون راكم تشوفوا بلي انا درتها بصح الاكسل جينيريها او هازار. دونك هذه الحاله راهي خاطئه. دونك نموديفيها على حسابي. دونك اذا بغيت تموديفي حاجه ديجا درتها، ما عليك الا تعاود تكليكي في ميزون فورم بصح دير جيري لي ريغل. فوالا تشوفوا مادام راني مسيليكسيوني هذه لابار تاع الرياضيات عطاني لا ريغل اللي راهي افيشيها. دونك هذه باغي نموديفيها، نسيليكسيونيها وندير موديفي لا ريغل. فوالا دونك موديفي لا ريغل شعطينا قالك ديجا هو. شوف لو تيب تبدا بلو تيب، تبدا من الدروات ورا. لو تيب ماشي بورسونتاج، لو تيب هو نومبر، ني هو فوق 10 ولا تحت 10. من بعد غادي تعمر لي فالور، غادي تعمر هنا شنو داير لك اكبر او يساوي. حنا شاعلنا اكبر او يساوي 10، معناتها غادي يدير هنا يدير يكوشي بالفير. من بعد اذا جاب 0 واصغر عليه شي يدير كروا. صحيح سما كلشي كروا ابار فوق 10 يدير كلشي كروا. وندير اوكي وندير ابليك. راكم تشوفوا كاع ما جابوش في الرياضيات مليح تحت 10 دار لهم اون كروا. سما اوتوماتيكمون غير تشوف بالخف تروح لا كروا تعرفها. هذه هي الفايده تاع لا ميزون فورم كونديسيونيل. دروك بقاتنا لا ديرنيير ميزون فورم اللي هي عندها علاقه بالتكست. راكم تشوفوا بلي هنا كانوا علاقه غير بلي نومبر، سي بور سا تخدموا بهادو ثلاثه باغ دو دوني، نيونس دو كولور ولا جو ديكون. بصح بور لو تكست من تسيليكسيونيه دير ميزون فورم كونديسيونيل تستعمل نوفيل ريغل. دونك في لا نوفيل ريغل هادي تستعمل هادي، عقلوا عليها ابليكي اون ميزون فورم اونيكمون او سيلول كي كونتيان. من بعدها هنا لتحت غادي تعمر لي فاريابل تاعك. دونك نبداو قالك ابليكي سيت ميزون فورم فالور. دونك هنا غادي تخير تكست.
باسكو كون تخلي فالور معناتها توجور راك تهضر على الاعداد. حنا مادام نهضروا على التكست نديرو التكست، كون نهضروا على دات نديرو دات. دونك نديرو التكست. هنا كونتيان تنجم دير كونتيان كومونس بار سو تيرمين بار. دونك حنا نديرو كونتيان بلي هذا لاكاز يخص تكون فيها اجورني، نكتبها كيما كتبتها هنا في لا فونكسيون تاعي سي اجورني. من بعد دروك شا يدير من يلقى اجورني شا يدير يليق يعطيها اون كولور، وهذيك لا كولور نتحكم فيها هنا في فورما. ندرك على فورما نديرو بوليس مثلا، نديرها بالقرا ونديرها هنا كولور، ندير روج وندير اوكي اوكي. بون ابارامون كاينه اون بتيت ايرور. دونك اذا غلط مثلا لو كا هذا شدير نعاود نكليكي هنا ميزون فورم وندير جيري. خرجت لي هذه ندير موديفي. فوالا عاود خرجت باسكو راني زايد ان او هنايا. نمحي لو او وندير اوكي ونعاود ابليكي. دونك راكم تشوفوا هنا لي مدوبلين راهم يخرجوا ديريكتومون وباينين. دونك راكم تشوفوا بلي هذا لو طابلو الي بلو ليزيبل ومليح باش واحد يشوفو باسكو فيه لي كولور اي تو، خير من واحد ديريكتومون كلشي بلا كحل اللي تي اوبليجي تقرا كلشي وتاناليزي وتعيا باش تفهمه. دونك جيسبر فدناكم. هذه هي لا ميزون فورم كونديسيونيل. دونك على بروشين ان شاء الله. ما تنساوش تابونيو. سلام.